ده بقى اقدم مكان بيعمل سندوتشات بقالة بجودة عالية جدا، وبيعملوا كمان مخلل احسن من السندوتشات نفسها. المكان ده اكتشاف فعلا، ازاي الواحد ما جربوش من زمان. والمكان موجود في المحلة عند البندر، ده المجلس وده البندر وده الشارع اللي موجود فيه المكان. والمكان اسمه مائدة جود لك، والمكان شكله قديم شوية، بس عايز اقول لك ان ده احسن مكان ممكن تجيب منه منتجات البان وبسطرمة وسندوتشات بكواليتي عالي قوي قوي قوي. هنبتدي بالبيض بالبسطرمة، سندوتش بيتي قوي وجودة البسطرمة عالية جدا وريحته تجوع. عشاق المخللات بقى احب اقول لك ان انا ممكن اروح المكان ده عشان اشتري مخلل بس. اما بقى السندوتش السجق المفروم ده هيرجعك بالزمن لورا، طعم وريحة وجودة زمان في قلب السندوتش ده. لانشون بجبنة رومي بشرايح فلفل وطماطم رقيقة جدا، بيفكرني بايام المدرسة والسندوتشات في الكيس بتاعك، لان ما كانش على ايامنا لانش بوكس. سيبنا القديم بقى ودخلنا على الجديد. ده سندوتش رومي بسطرمة سخن. السندوتش ده اختراع بجد، عجبني جدا. اصل الجبنة الرومي دي اما بتسخن بتبقى احلى من الموزاريلا 100 مره. اما الحلو ده بقى فكيري بسطرمه، ومش عايز اقول لك بقى على حلاوه الكيري وطعامه الكيري. وكان لازم بقى بعد كل ده نحلي بواحد حلاوه بالقشطه يا قشطه. نيجي بقى لموضوع الاسعار. السندوتشات عندهم بتبدا من 16 جنيه ل 30 جنيه. وبكده تكون انتهت تجربتنا النهارده. لايك وفولو عشان في تجارب تانية جامده جدا.